السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم كاملين دائما في هذه السلسلة ديال الفيديو حول الجبايات المحلية لا فيسكاليتي لوكال. دونك من بعد ما شفنا في لي فيديو بريسيدونت لا تاكس دابيتاسيون ضريبة على السكن، لا تاكس بروفيسيونيل الضريبة على الرأس المهني، اليوم ان شاء الله غنهضروا على لا تاكس سيرفيس كومون، الضريبة على الخدمات الجماعية أو اللي كتسمى قديما الضريبة على النظافة. دونك شنو هي الضريبة على النظافة، شكون اللي كيخلصها وكيفاش كتخلص؟ دونك لوبجيكتيف ديال هذا الفيديو هو نجاوبو على هاد التساؤلات ان شاء الله. السؤال الأول، شنو هما لي بيرسون اي بيان امبوزابل، c'est-à-dire لو شون دابليكاسيون، شنو هما الناس واللي بيان خاضعين لهاد الضريبة ديال النظافة. Donc, selon l'article 33 de la loi 4706, la taxe des services communaux est établie annuellement au lieu de la situation des immeubles soumis à cette taxe en nom de propriétaire de l'usufruit et à défaut en nom de possesseur ou de l'occupant sur. Donc, الضريبة على الخدمات الجماعية كتطبق في لو ليو فاش كاين العقار وكتخرج بسميت لو بروبريتير. كتطبق على لي زيموبل الباطي اي لي كونستركسيون دو توت ناتور، يعني العقارات والبنايات كيف كان نوعها، وكتطبق على لو ماتيريال اوتياج اي تو موين دو برودكسيون ريليفون دو لا تاكس بروفيسيونيل، الماتيريال المعدات والادوات ولا اي موين دو برودكسيون اللي كيخصني باش نزاول المهنه ديالي، دونك اللي داخل في لا تاكس بروفيسيونيل. فين كتطبق سيتادير الا بغينا نديرو ان ريزومي، يعني لا تاكس دابيتاسيون، لا تاكس سيرفيس كوموني الضريبه على النظافه كيخلصوها الناس اللي كيخلصوا لا تاكس بروفيسيونيل بلوس الناس اللي كيخلصوا لا تاكس بروفيسيونيل. لا تاكس دابيتاسيون اي تاكس بروفيسيونيل، يعني انا السيد تندير اكتيفيتي تنخلص لا تاكس بروفيسيونيل اوتوماتيكمون راه تنخلص تاكس سيرفيس كوموني. انا ساكن في داري في واحد المجال حضري كنخلص لا تاكس دابيتاسيون اوتوماتيكمون راه كنخلص لا تاكس سيرفيس كومون. يعني ديما لا تاكس سيرفيس كومون كتمشي سوا مع لا تاكس دابيتاسيون سوا مع لا تاكس بروفيسيونيل. دابا نشوفوا المجال فين كتطبق، يعني المجال الترابي. دونك كتطبق على الانتيريور دي بيريميتر دي كومون اوربان، يعني داخل المجال الحضاري الجماعات الحضاريه. لي زون بيريفيك دي ديت كومون، يعني المناطق المحيطه بالجماعات الحضاريه، يعني لي زونطوراج ماشي المدينه ولكن لي زونطوراج ديال لا فيل. اوسي بالنسبه لي سونتر ديليميتي، يعني المناطق المعينه المحدده نص تنظيمي. وفي لي ستاسيون استيفال ايفيرنال اي تيرمال دون لو بيريميتر داكسيون على تاكس دابيتاسيون اي ديليميتي باغ فوا ريغلومونتير. ايضا المحطات الصيفيه والشتويه والاستشفاء بالمياه المعدنيه، هادو تا هما كيخلصوا لا تاكس سيرفيس كومون. دونك دابا عرفنا شنو هما الاشخاص اللي بيان امبوزابل. دونك قلنا بان اي واحد تيخلص لا تاكس دابيتاسيون اي لا تاكس بروفيسيونيل، وكاين في المجال الحضري ولا لي زون بيريفيريك ولا لي سونتر ديليميتي ولا لي ستاسيون استيفال ايفيرنال تيرمال، دونك راه تيخلصوا لا تاكس سيرفيس كومون. دونك دابا نشوفوا الاعفاءات. السؤال الثاني هو الاعفاءات، شنو هما لي زيكزونيراسيون. دونك من خلال الفصل 34 في القانون 47/06 دونك كاينين لي زيكزونيراسيون بيرمانونت، يعني اعفاءات دائمه. شكون اللي كيستافد من هاد الاعفاءات الدائمه؟ كيستافدوا منهم الناس اللي عندهم لي زيكزونيراسيون او نيفو ديال لا تاكس دابيتاسيون، راه هضرنا عليهم في لا فيديو سور لا تاكس دابيتاسيون. اوسي بالنسبه اللي تيستافد عاوتاني في ليكزونيراسيون في تي بي تاكس بروفيسيونيل لا باتون، راه كيستافد من ليكزونيراسيون اوسي بالنسبه لا تاكس سيرفيس كومون. وكاين دونك اللي بغى لا ليست كامله غيمشي لارتيكل 34 في القانون تاع ليطا، عقارات ديال الدوله ديال الجماعات ديال لي بون كوفشور لي كوبيراتيف اكسيتيرا. دونك دابا نشوفوا لا باز امبوزابل، شنو هو الاساس الخاضع للضريبه. دونك la taxe service commune est assise sur la valeur locative servant de base au calcul des taxes d'habitation et taxes professionnelles. دونك هي نفس القيمه الكرائيه اللي حسبنا باش نحسبوا لا taxe d'habitation
بالنسبه للعقار اللي مخصص للسكن، وهي نفس لا فالور لوكاتيف اللي حددنا باش نحسبوها لا تاكس بروفيسيونيل بالنسبه للمهن. يعني نفس دونك اللي بغى يعرف لا ميثود كيفاش تحسب، دونك راه يرجع لي فيديو اللي شفنا، لا فيديو سور لا تاكس دابيتاسيون اي لا فيديو سور لا تاكس بروفيسيونيل كيفاش نحددو لا فالور لوكاتيف. دونك فاش نحسبوا لا فالور لوكاتيف دونك تنمشيو نسولو على لو طو دامبوزيسيون، يعني شحال غنخلصو. دونك بالنسبه لي بيان سيتوي دون لي بيريمتر دي كومون urbain دي سونتر ديليميتي دي ستاسيون استيفال ايفيرنال اي تيرمال، يعني العقارات اللي كاينه في المجال الحضري ولا كاينه في مناطق محدده بنص تنظيمي ولا المحطات الصيفيه والشتويه، دونك هادو تيخلصوا 10.5%، 10,5% ديال لا فالور لوكاتيف. Et pour les biens situés dans les zones périphériques des communes urbaines, يعني اللي داخل خارج المدينة، يعني لي زونتوراج ديال لا فيل، المناطق المحيطة بالمجال الحضري، لي بيان اللي كاينين في هاد المناطق تيخلصوا 6.5%، 6.5%. دونك باش نفهمو مزيان دونك غنخدمو ابليكاسيون اونصومبل. باغ اكزومبل كنتي واحد اللوكال لا فالور لوكاتيف انيول ديالو القيمة الكرائية السنوية ديالو هي 38,000 درهم. دونك سوبوزون ليكزومبل الاول غنعتبرو بان هاد العقار مخصص للسكن الرئيسي هابيتاسيون برانسيبال، دونك لا فالور لوكاتيف انيول 38,000 درهم. اشنو قلنا في لا تاكس دابيتاسيون؟ قلنا بان العقار فاش تيكون مخصص للسكن الرئيسي كيستافد من واحد التخفيض ديال 75%. لا ميم شوز بالنسبه لا تاكس سيرفيس كوموني. دونك كنطبق عليه لاباطمون اللي هو عطيني 28,500، دونك غنقصها من 38,000 شحال غيبقى عندي 9,500. دونك هنا غنشوف فين كاين العقار. دونك الا كاين في المجال الحضري ولا لي سونتر ديليميتي ولا في المحطات الشتويه والصيفيه، دونك شحال غيخلص 10.5%. الا كان في لي زون بيريفيريك يعني المناطق المحيطه خارج المجال الحضري غيخلص 6.5%. دونك فوالا دونك اللي غيخلصو 10.5% دونك عطينا 998. واللي عندهم في لي زون بيريفيريك دونك غيخلصو 6.5 دونك 618 درهم. دونك لو ميم اكزومبل غير دابا نعتبرو بانه هابيتاسيون سيكوندير. دونك الا كان هابيتاسيون سيكوندير دونك ما غيستافدش من لاباطمون. دونك غناخد ديريكت لا فالور لوكاتيف. دونك الا كان في المجال الحضري ولا سونتر ديليميتي ولا ستاسيون ايفيرنال المناطق الشتويه وهذا دونك غيخلص 10.5 غنلقى 3,990. دونك الا كان في لي زونطوراج سيتادير لي سونتر لي زون بيريفيريك ديال لي كومون اوربان دونك غيخلص 6.5 دونك غنلقى 2,470. دابا نمشيو لا ريبارتيسيون. دونك سيتادير فين كيمشي لو برودوي دو لا تاكس. وحنا خلصنا لا تاكس سيرفيس كوموني دونك فين كيمشي؟ دونك فوالا عندنا 95% كتمشي للبيدجي كوموني، كيمشي للميزانيه ديال الجامعات فين كاين داك العقار. تبقى لنا 5% كتمشي للبيدجي دي ريجيون، كتمشي للجامعات ديال الجهات. فوالا هادشي اللي عندنا في لا تاكس سيرفيس كوموني. دونك كنتمنى الفيديو يعجبكم، وما تنساوش ديروا ابوني لاشين باش يوصلكم الجديد. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.